السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، نقدم لكم واحد الفيديو ديال الطبيعة من الروعة. الطريق ديال سيدي حرازم اللي كتربط ما بين طريق صفرو حتى السد ديال العمود الحجاج اللي شراردة. يعني واحد الطبيعة فيها ما تصورش، فيها تما خالية الدنيا وكلها محروطة، وفيها واحد الطبيعة ما عندي ما نقول لكم. وعجبتني، انا كنمشي لتمايا عجبتني، وبغيت نتقاسم معكم هاد المشاهدات ديالي اللي شاهدت معكم في الطبيعة. يعني هذاك الشيء الزراعة تبارك الله ما شاء الله غزال. واجد دابا خصو كيرشولو غير الدوا دابا. يعني فاش كتكون الطبيعة خضراء وكتكون مزيانة، فين ما مشيتي كيعجبك الحال. اي بلاصه جلستي فيها كتشوف غير الخضوريه تبارك الله. هادشي النور من عند الله سبحانه وتعالى، النور من عند سبحانه وتعالى. يعني شوف غير الزرع، الخضوريه، الزيتون خضر، كلشي. ها الورد، هاد النوار كي كنقولوا. يعني هذاك الشيء يا سلام. وكان شكركم اللي نتوما كتفرجوا معنا وكتستافدوا نتوما من هاد الطبيعه هادي. يعني دابا اللي عنده الطوموبيل ولا اللي عنده شي حاجه، فين ما غيهز وليداتو، فين ما كان يدوز النهار ديالو. اما بالنسبه اللي ما عندوش الطوموبيل مسكين، ما عنده فين يمشي. عاد تمشي على الرجل ما يمكنش. ولكن فاش كتكون عندك الطوموبيل راه كدور وكتشوف الطبيعه وكتشوف دي وكتشوف هادي وكتشوف هذاك الشيء. شوف تبارك الله الزيتون كي داير، عاد خضر راه كان صفار كاع. يعني ما شاء الله وصافي. وما تنساونا شي باللايك ديالكم، نخليوكم تفرجوا في هذا الفيديو. وما تنساوناش باللايك ديالكم والمشاهدة ديالكم، كتهمنا بزاف. فرجة ممتعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.